السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع فيديو جديد قناة منت فور ريلز صيانة وإصلاح. النهاردة معانا مكانتين دايوا 1000 إكس صنع في اليابان. كل مكنة منهم فيها مشاكلها. هنتعرف على مشاكل المكن ده النهاردة. هنحاول نصلح المكانتين لو أمكن، أو نطلع منهم مكنة واحدة شغالة. إذا كنت مشترك في القناة فأهلا وسهلا بيك مرة تانية، وإذا كنت أول مرة بتشوفنا اشترك في القناة يصلك كل جديد في عالم صيانة مكن الصيد. نبدأ بالفحص الأولي المبدئي. المكنة دي فيها صوت، نلاحظ صوت قوي. مصدر الصوت مجهول. منع الرجوع للخلف شغال. السبول كليكر شغال. المكنة التانية مفيهاش مانع رجوع للخلف، صوتها ناعم مفيهاش مشكلة. برضو السوستة تقيلة لحد ما. مفيش سبول كليكر. هنبتدي بالمكنة اللي هي بتعمل الصوت دي، صوت غريب. نبتدي نشوف ايه الموضوع. طيب، هنفك الدراع الأول، نشيل الكفر ده أو الغطا ده، نحطه في العلبة هنا. بعدين بنبص، طبعا مفيش مسمار، فمعنى كده إن الدراع ده حلزون. مسمار نفسه مربوط في الترس. نبتدي نديله هنا كده بخف، سيبه. عندنا 3 مسامير. المسمار ما هواش راسه، ما هياش نظيفة، فيه زي تراب أو طين بيخلي المفك ما يباتش كويس. مجرد مسحة كده بفرشة السنان يديك إمكانية إنه يتفك صح. أهم حاجة طبعا في فك مسامير مكن الصيد هو سن المفك، يكون الجودة بتاعته عالية ويكون مناسب في الحجم. أوقات كتير جدا لما بيكونش مناسب للحجم بيحصل إن المسمار بيبوظ. طبعا حالة صعبة. خلينا نشوف ايه قصة الصوت. عندنا هنا بوشنج او كلبة، وفي الدراع ده، وبعدين ترس. خلينا قبل ما نطلع الترس نشوف هنا تحت. هو في الغالب اللي كان عامل الصوت هو ان المسمار ده مفكوك. لو نبص هنا كده، المسمار ده ماهوش مربوط، فاعتقد ان هو ده اللي كان عامل القلق ده، كان عامل الاهتزاز. وان هو لو اتربط صح اعتقد الصوت بيروح. هنفك المسمار ده.
هنقدر نسحب الدراع العمود. كمان هنقدر نشيل، طالما شلنا هنقدر نشيل الايه هنقدر نشيل الترس. الترس ماسك الناحية التانية. هنا في جلبة تانية الناحية التانية، هنبتدي ان احنا نديها كده ايه بخة. هلاحظ هنا الجلبة الأولى ليها الأول نحط الحاجة المسامير والحاجة في العلبة عشان متقطعش. نلاحظ هنا إن الجلبة فيه فوقيها وردة زي ما احنا شايفين كده، وردة خفيفة. نشوف هل دلوقتي نقدر نفكه. تفك. دي طبعا الجلبة التانية. بعدين عندنا هنا صامولة. نشوف الصامولة دي مقاسها 10. ونقدر ان احنا نشيل الروتر. ودي طبعا مجموعة الانتي ريفيرس، نلقي عليها نظرة. مجموعة الانتي ريفيرس عندنا هنا فوق مجموعة الترس دي ليها زيق كده او ليها غاطس شفة، طبعا بيبقى اتجاهها كده. وبعدين عندنا هنا مسمارين هما اللي ماسكين ده، ودي مجموعة الانتي ريفيرس اللي لما بنعمل كده نحرك كده تتحرك معانا. هندي هنا بخة كده عشان مجموعة الانتي ريفيرس دي لو في شحم قديم او حاجة تبتدي ان هي تفك. هنمسح المسمارين وبعد كده نفكهم. تخين شوية المفك ده، روح المفك عادي سنه ارفع شوية، ده مظبوط اكتر. يمكن المكنة التانية اللي ما كانش مانع الرجوع فيها الخلف شغال، يمكن نلاقي هنا شحم قديم مثلا تقيل مخلي السوستة دي ما بتتحركش. هنشوف هنشوف ايه السبب كمان شوية. ده كده بالنسبة للمجموعة دي. هنبعد الانتي ريفيرس كده عشان نعرف نشيل الوش الستانلس ستيل ده. تمام. وتحتيه بنقدر ان احنا نسحب المجموعة كده على بعضها. ده بالنسبة للفك. هنبتدي ان احنا ننظف كويس المكنة. هنضف التروس. نبتدي نشوف التروس، هل التروس سنانها فيها حاجة غلط ولا لا. نبتدي نشوف الكلام ده كله مع بعض. هنضف المكونات دي وهرجع لكم مرة تانية. نضفنا المكونات كويس جدا الحمد لله. نبتدي ان احنا نشحم ونزيت المكنة ونجمعها ونشوف هل الصوت راح ولا لا. هبتدي بالبنينج جير اللي انا نهيت بيه.
قبل ما احط الترس هحط يعني هدي كده تشحيمة بسيطة لمجموعة الانتي ريفيرس. هدي شحم ابيض خفيف هنا في النقطة اللي فيها السوستة هنا بالشكل ده، بس تحافظ على السوستة من اي عوامل. طبعا السوستة الجزء اللي بيتحرك هنا اديله برضو مكان ما هما بيتقابلوا هنا، وفي النقطة اللي فيها السوستة هنا برضو طرف السوستة هنا بالشكل ده. وأخيرا نقطة زيت على الجزء اللي هو بيتحرك ده كله بالشكل ده. ده بالنسبة للجزء بتاع الانتي ريفرس. عندنا البلية، نحط البلية هنا كده في مكانها، نبتدي ان احنا نسقطها في المكان بتاعها هنا. ممكن اخد حاجة بسيطة كده في الداير هنا كده علشان البلية ما تجيش وتتحشر بعد كده في المستقبل. تمام. البلية نفسها اديها زيت، وناخد الغطا بتاعنا والمسمارين الصغيرين، وطبعا مش هننسى ان احنا نشحم الترس، بس هنشحمه من جوه، مش هربطه رباط كامل عشان يديني حركة هنا. هندي شحم بحري، ناخد حتة كده واحطها هنا بالشكل ده في مكانين. المكان اللي هو بيقعد فيه هنا كده حاجة خفيفة هنا كده، كان هو بيقعد فوق البلية. وهحط كمان حاجة كمان ما ننساهاش، عندنا نقطة زيت تتحط هنا كده، الجزء اللي هو الليفر اللي بيطلع ده هنديله نقطة زيت هنا عشان يحرك الليفر ده يبقى سهل. ونقطة شحم هنا، الصدادة طبعا هي بتخبط في الصدادة دي هنا كده، نديها نقطة شحم وبعد كده نجمع الصامولة بتاعتنا، نربط بالإيد. طبعا نسينا حاجة مهمة، طبعا نسينا الجزء بتاع منع الرجوع للخلف ده طبعا اللي بيقابل هنا لما هو بيلف كده في اتجاه يرجع يصد. تمام كده يلف في الاتجاهين، نسيناه.
نبتدي نكمل، هنحط واحدة من الجلبتين جوه هنا كده، وهنشحم الترس ده نديله في كام مكان كده بالشكل ده، وكمان هنا في المكان اللي هيقابل الجلبة هندي في المجرى هنا كده، وهنبتدي إن احنا ننضف العمود، ناخده مسحة كده، نفك ندراج ناب، طبعا العمود ده المفروض ان هو يتفك لوحده، نديله هنا كده عشان ايه يحل. كل ما نضغط عليه كده يتفك كده. ناخد حتة شحمة خفيفة أوي كده، هنبتدي ناخد الكروس وايند بلوك بالشكل ده كده، والمسمار بتاعه صغير، بعديها الجلبة التانية مسحة هنا كده حوالين الجلبة وعلى الترس من بره، المكان اللي هينزلق فيه، مع نقطة زيت، ونبتدي نحط الدراع ده عندنا في هنا وردة بالشكل ده كده، وبعد كده الجلبة. نبتدي نعمل اختبار أولي، الصوت اختفى، في الونة اللي هي بتاعة البلية، لأن البلية تعتبر قديمة ولكن الصوت اختفى، وده المهم. نبتدي نجمع مسامير ونبص على السبول، نبص على الدراج أو الفرامل. في الغالب هو كان الكروس وايند بلوك مفكوك، المسمار اللي احنا كنا شفناه ده تقريبا هو اللي كان عامل صوت الخط ده، في الغالب كان بيخبط في الترس
أثناء الحركة العمودية وهو طالع وهو نازل. هنشوف دلوقتي. بالنسبة للفرامل عندنا هنا التيلة اللي تحت دي ننظف المكان اللي فيه الفرامل. هنمسح دي مسحة كده. أخيرا عندنا ناخد هنا نقطة زيت مكان ما هتقابل العمود. بعد كده نختلف هنبتدي نعمل التيست بتاع المكنة بتاعتنا. قبل ما نبدأ هنعمل فينش أخير بالزيت هنا كده، نقطة هنا ونقطة هنا. وأخيرا الغطاء بتاعنا. طبعا فرق كبير جدا، الصوت اختفى. رجعت تلف بشكل ممتاز وجاهزة للصيد. طبعا هنا مشكلة ما بيقفلش زي ما احنا عايزين. هنبتدي نشوفها في فيديو منفصل ازاي ان احنا نصلح الاوتوماتيك ميكانيزم. لحد دلوقتي انا سعيد بالنتيجة. ممكن في اقل من دقيقة نبص على الانتي ريفيرس بتاع المكنة دي. هنبص كده تحت هنا ونشوف لما بنحرك ده فعلا متجمد. هي دي مشكلة الانتي ريفيرس. المفروض ان احنا لما نحرك ده السوستة دي تتحرك. ابتدي ان انا اديله هنا، طبعا في صدى
على المسمار. نبتدي نديله كده رشة ننشطه. نشوف هيبتدي يتحرك ولا لأ، برضه لسه. تقيل. ابتدى يشتغل. كده لو رجعنا الروتر نبتدي نسمع صوت من الرجوع للخلف اهو. لو رجعنا هيقف. هنضفها واجمعها. انتوا شفتوا وعرفتوا. اتمنى يكون الفيديو كان مفيد. اشتركوا في القناة يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.